ما شاء الله، الله يبارك. راه كنا من قبل نجو نشرو الخبز منا، ومن بعد تغلقت لي مده. راهم نفس ال لا، مش نفس. بدلت ها. تم اليوم البداية وما زال ما زال ان شاء الله. الله يبارك. وتقدموا جميع انواع الخبز. انواع الخبز. شوف ترى قول لي هذه وشنو؟ خبز عادي نص. كاين سيبار. كاين مدور normal، كاين سميد صغير، سميد كبير. بالاقل سميد صغير وسميد الكبير، وهذا لهنا كاين خبز تاع الزيتون. ما شاء الله يشهي. تاع بريوش. ايه ما شاء الله. ايه ريح زيد هي وريني الخبز الاخر. كاين سميد. كاين سيبر عمي. ما شاء الله. سيبر بانواع. كاين تاع الزيتون. اروح قرب. خبز الزيتون. اسمعني، خدمتكم هذه ولا دايرين خدامه؟ لا لا، خدمتنا حنايا نخدموا. انتم كواشه. نعم. وين الخبرة تاعكم؟ وين درتوها؟ وين تعلمتوا؟ تعلمنا في الكوش. وين؟ في ورقله، في الشرق منا، في عنابه، في سوق هران. المسيله قد خدمتوا فيها؟ المسيله جينا جدد. Oui، ان شاء الله عتبة مبروكه ان شاء الله. ان شاء الله الشيخ. ايه، وراه خلى الاخر اللي كان هنا ثاني كيما نقولوا سمعه طيبة، وان شاء الله انتم تزيدوا فوق الطيبة تاعو ان شاء الله. يا اخي هكذا احنا رانا نشرو الخبز برك، رانا عندنا ما نقدروش على هذا الحاج. ايه الله يبارك. مرحبا بكم ان شاء الله. ايه وشني النقمة؟ بالناصر ان شاء الله. واش نقولوا لها؟ كلشي بالناصر هكذا؟ بالناصر ولا الخيرات كما تحب. إيه الله يبارك، ربي يبارك لكم ان شاء الله. ان شاء الله. إيه الله يبارك. الله يبارك. ها وهنا قدام خضار ثاني ما عندوش بزاف من اللي فتح، والله عندك بزاف. عندنا عام حلينا فيه. عام مش بزاف par rapport الانشاء هذا الحي وكل. واش راك تقول في الزباين اللي راهم يجوك؟ واش؟ والله غير نعمه الحمد لله يا ربي، الله يكثر منك. راك تاكل معاهم الخبز ان شاء الله وياكلوا معاك. نعم. الله يبارك. هذا تاجر والله. هذا تاجر، هذا مول العنبه. الله يبارك. تعرف قدور ولا ما تعرفوش؟ خرخاش. يا في الكوديا يحط partout. إيه بيت قبريط سيدي. مش خرخاش. إيه نقمتو خرخاش. إيه قبريط مش نقمة تلقامة. إيه نقمتهم خرخاش. ما مش سوامع كراغلة. بصح هذو كراغلة. إيه الله يبارك. والسلعة اللي راك تجيب فيها أنت؟ يجيبوا لك ولا تروح تجيب لروحك؟ الله يبارك. ما شاء الله. ثاني العقاقير والدعوة. ما شاء الله. الله.